هذا البرنامج يقدم لكم برعاية RSC Home. RSC Home رائد التصاميم المنزلية يعرض عليكم تشكيلة ذات جودة ألمانية لرفاهيتكم، لجمال غرفكم، مطابخكم وحماماتكم. فريق من المهندسين والخبراء يسهر على إرضاء أذواقكم. تعالوا واكتشفوا الروعة والإبداع. RSC Home، الجودة الألمانية بأسعار تنافسية. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ماما. مساء الخير ومرحبا بكم في حصتنا جديده دبر وحبر. في هذا البرنامج راح نهضروا على لا كوزين دو موند ونسي نعطيكم نصائح وقواعد الطبخ. انا اسمي شيف كمال سايدي و جو سوي فورماتور في اون ايكول اوتيليير وندير فورماسيون تاع لا كوزين ايطاليان en spécialité مي عندي اون كولتور جينيرال سور لا كوزين دو موند. اليوم راح ندير لكم ان بلا فاسيل وبنين باش توجدوه في الدار. ان بلا با شير يعني ميم كي تروحوا تقضيو ما يخرجكمش غالي وبنين. دونك تبعوني ونوري لكم لي زيتاب بور لا برودكسيون. دونك اون فا كومونسي بار لا سالاد. اليوم عندنا البصل، الخيار، الفلفل دو بريفيرونس شريو كلكو بوافرون روج صفر خضر هكذا دو كولور ديفيرونت يعني يعطونا لي كولور دو ليتي. طوماطيش، des cubes de pain, on va نقسموهم en petits cubes ونحمروهم في الفوق باش يعطونا du croquant dans le plat. Pour ce qui est du poulet, le poulet هذا راح نخلطوه بالفرينة، شوية فرماج، البيض et du basilic et du persil. دوك تبعوني ونوري لكم لي زيتاب. الحاجة الأولى اللي نديروه اللي نوجدوه هي الدجاج باسكو هو اللي يطلب يعني ان repos. Donc on prend toujours, on prépare la mise en place. La mise en place هذه في الجيرغو تاعنا تاع لي بروفيسيونيل يعني نوجدوا كاع لي زوستونسيل اللي رايحين نطيبوا بهم. دونك عندنا هذا الكود بول نسموه وين راح نديروا الدجاج تاعنا. البيض كما قلت لكم، لا فارين اي لو فروماج. ومن بعد نجوزوا لو بيرسيل نوري لكم كيفاش نقطعوه تري فينمون. دونك كوم اون فا توشي لو بولي حنا دو بريفيرونس نلبسوا لي غون هكذا، ومن بعد واحد ينحيهم ديريكتومون ويجوز الخضره باسكو راح ما تطيبش يعني ناكلوها خضره. دونك فو ميو نكونوا يعني فو سويفر ليجيان. البولي تاعنا كيما على بالكم سوفون جيسبيغ في الدار نغسلوه قبل بالخل والملح هكذا نحاولوا كاع لي زامبورتي باسكو ما على بالناش كيفاش لحقنا حتى الطابله تاعنا. دونك حنا نديروا النيه بصح ما on fait pas confiance jusqu'au fond. دونك ناخذوا البولي تاعنا نديروه dans un faitout نكسروا 3 حبات بيض. هنا يا environ 400 غرام دو بولي. Voilà, نوجدوا toujours du papier قدامنا باش نمسحوا يدينا même si on a des gants. On prend du sel، ملح، فلفل كحل. انا اوليو الفلفل الكحل جو لي برون غران باسكو في لابودر هذيك جينيرالمون ما نعرفوش واش فيه لداخل. اي باريتيل يعمروا له بالرمل باش يعني يدير لو بوا ويبيعوه. دونك حنايا ناخذوا دي غران سا كوت لو ميم بري كو الفلفل هذاك اللي مدروس. وانا اوليو يكون غير الكحل ندير له الفلفل الكحل لو غري والاحمر. دونك جو في ان ميلونج دو بوافر اي سي ميور. دونك نديروا الفرينه تاعنا enfin le parmesan. كما قلت لكم هذه c'est un plat estive تاع الصيف. Il a plein de couleurs. On rajoute le persil. On va le hacher finement de préférence. يعني faut faire attention كي تقطعوها هكذايا si vous n'êtes pas habitué. Vous pouvez le faire avec le petit hachoir هذاك électrique تاع الدار. Voilà, هذا pour ce qui est du persil.
ونزيدوه لداخل. نزيدو حبه قارص. القارص تانيت ils sont traités généralement يديروا لهم دواوات على لي انسيكت وكذا دونك دائما تغسلوهم مليح وتقشروا ومن بعد تمسحوهم مليح avant de l'utiliser. وحنا on va prendre juste le zeste. le zeste هذايا هو اللي راح يمد لنا البنه في الدجاج تاعنا. سي وديو غير لا بارتي جون باسكو لا بارتي بيضاء هذيك مره شويه. فوالا راح يكفي نقارديوه خاطر من بعدها كي نقليو هذا الدجاج تاعنا نقطعوا القارص على زوج et on va le parsemer dessus. فوالا كي نكملوا نديباراسيو دائما لو بلان طرافاي تاعنا هكذا اون طرافاي اليز. ما من انا المره الاولى اللي راح ندير هذا البرنامج وراح نجوز في التلفزيون جو سوي با تري اليز مي كيما راح نولفكم نتوما تولفوني. فوالا اون ا تو مي احنا نسين باش تشوفوا كيفاش راني نخلط نوري لا كاميرا هذه اللي من الفوق هكذا الميتور ان سير تاعنا يسرا كونتون. فوالا ما يكونش لازم يكون بزاف مشمخ كيما راكم تشوفوا ني ترو سيك ني ترو مويي. فوالا ونخليوه il repose pendant que نجوزو لا سالاد تاعنا. هكذا نجمو نحيو لي غون وعندنا يدينا نضاف. نجوزو لا سالاد دوك. لا سالاد كيما قلنا دونك كلش خضر كلش مقطوع دو لا ميم مانيير دو لا ميم تاي. Voilà. Donc on retire notre boule ونبداو نديرو الخضره تاعنا. نبداو بالبصل بور يعني لي ميزور عندنا كاع كيف شغل 200 غرام تاع فلفل 200 غرام تاع خيار 200 غرام تاع بصل 200 غرام تاع طوماطيش. هذه باش رايحين دوك نزيدو لهم الملح فلفل كحل كيما من قبيل الخل الابيض تاعنا والزيت زيت زيتون. زيت زيتون ما لازمش تكون قاصحه بزاف سينو تخبي لنا شويه لي غو تاع لي سافور تاع الخضره. فوالا اون مالاكس بيان نخلطو مليح. اونفان نزيدو له الحبق ماشي حبق 7 سنين اللي تعرفوه نتوما مي هذا البازيليك. البازيليك elle est plus délicate et plus savoureuse. الحبق حاره بزاف قاصحه دونك فوالا. وهذه تنجموا توجدوها 20 مينوت على لافونس يكفيكم. دونك سي ان بلا فاسيل ويعني تري رابيد. هذه اون اتوندون تنجموا تدخلوها في الفريغو وتبداو تجوزو للقليان. الزيت تاعنا شعلتها من قبيل باش بور اكسيليري لو بروسيسوس. نزيدو النار شويه نجمو ناخدو بالحبه ونرموها في الزيت ونخليوها حتى تحمر شويه. كي تحمر بيان على ليكستيريور يعني طايب خاطر اليوم خيرنا لو بلون دو بولي يعني الصدر تاع الدجاج. بلي كويس عندها اون كويسون بلو لونت خاطر اللحم سي با لا ميم تيكستور دونك حنا خيرو دائما دو بلون. تنجمو ديروها تاني لا ميم مانيير بلا دند باسكو هاد لي ديرنيير زاني الدند ولا عنده سوكسي في الجزائر تنجمو ديروه بلا دند. فوالا ما تعمروش كاع لا كاسرول يعني لازم الزيت تكون دائما سخونه. انا ما وريت لكمش من قبيله على لي كونكومبر. لي كونكومبر تاعنا كيفاش راح نديروهم باسكو سي امبورطون. حنا موالفين في لي سالاد تاعنا نديروهم سوفون بصح سوفون يجوا مرين شويه خاطر تقعد الماء لو دو فيجيتاسيون تاعهم. Donc je vous montre un petit exemple de comment préparer. Alors prima لازم d'abord لازم نقشروهم خاطر هذا اللي مرت في الخيار.
كاين اللي على بالي يطيبوهم مي هذيك هي اللي تمد المروريه. الكونكومبر سي ان تري بون ليغوم خاطر سي فيه بزاف لي زونتي اوكسيدون. لي زونتي اوكسيدون مليح يعني كيما لي زوبرجين ولا كاع لي ليغوم اللي عندهم دي كولور تري شاعلين يعني فير روج لو فيولي تاع الاوبرجين. لي زوتي اوكسيدون هذوما ملاح كونتر لا بروستات يعني ملاح للصحه لازم تكثروا منهم سورتو في الصيف. في الصيف انا هاد لي ليغوم ا ديسبوزيسيون ولازم نطيبوهم. فوالا دونك الكونكومبر كي تقشروه لازم تنحيو ميم لي غران كي لي على الانتيريور. هاد لي غران هذوما هما المرين دونك يخسروا لكم شويه لو بلا. دونك بمغرف صغير تجوزوه هكذا وتنحيو له لو كور تاعو. فوالا اي لو كونكومبر il est prêt. طوماطيش كيف سوفون يقول لك طوماطيش il est acide. صح il est acide. بصح واش اللي اسيد فيه سي لي غران كون تروف على الانتيريور. دونك فوالا لو كونكومبر il est prêt. ومن بعد حنا نقطعوه كيما قطعت هكذايا نقطعوه في الطول ومن بعد في العرض بو افوار توجور لي ميم لا ميم تاي. الطياب دائما لازم لي ليغوم يكونوا د لا ميم تاي. وعلاش؟ بون هذه راح ناكلوها خضره بصح دي فوا نطيبوا كيما زروديه القرعه وكذا لازم يكونوا د لا ميم تاي باش يطيبوا دون فاسون هوموجين. فوالا دونك نقيو شويه هنايا كوم دابيتود دائما. والطوماطيش كيف دونك مغسوله دائما بيان سور ممسوحه تقطعوها على 4 كيما قلت لكم. طوماطيش يقولوا اسيد صح لي اسيد مسكي اسيد اللي قلبها. دونك نقطعوا على 4 ونحو القلب تاعها هكذا بلي غران. سي لي غران كي كونتيان لاسيديتي دونك نحيوها سورتو اللي عنده دي بروبليم دو ستوما ايتترا. دونك كيما راهي هكذايا سهله. اي لو ريست فوالا. دونك نجوزو البولي تاعنا يمكن يكون واجد. نوجدو هذه واسمها لاغيني على لاغيني خاطر تجوز. شوفوا كيف راهم يا دي فيل كيما اون توال داغيني ولازم تطموا بها كي تقليو حاجه خاطر الزيت يقطر منها ديريكتومون باش ما تطموش بزاف الزيت خاطر الزيت اللي يضر. باسكو يقول لك القليان ماشي مليح صح ماشي مليح كي الزيت تاعكم تكون يعني وجدت قليتو بها بليزيور فوا ولا كي تكون سخونه بزاف. وانا ننصحكم تيتيليزيو الزيت تاع عباد الشمس. نوجدو التبسيخ خاطر قريب يوجد كلش. اون اتوندون يكمل يقلي هذا نوجدو لاسيت تاعنا. دونك حنايا اليوم خدينا ان امبورت بياس يسموها تلقاوها في كاع لي سوبيرات اليوم ولا في لي ماغازان سبيسياليزي وتحطوا في وسطها لا سالاد تاعكم. يعني كاين بليزيور فورم تاع هذه كاين مدور كاين ريكتانغولير كاين مربع يعني نتوما وغوستوكم. الدجاج تاعنا راهو واجد دونك نبداو نحيو شويه كيما شفتوا رانا نقطروه مليح ونزيدو نحطوه فوق الكارط باش يشرب الزياده تاع الزيت اللي فوقه. فوالا انا ضمينا الخضره تاعنا. دوك نجوزو للخبز نحكمو هذا الخبز هذايا ونقطعوه اون بتي كوب رابيدمون ونجوزوه للفور يعني غير يتحمر بشويه زيت بوندون 10 مينوت 10 دقائق. شارك معنا واربح جوائز قيمة بالإجابة على السؤال التالي: ماذا نستعمل لتحضير المايونيز؟ البطاطا، البيض، العسل. للإجابة الأولى أرسل 1، للإجابة الثانية أرسل 2، وللإجابة الثالثة أرسل 3. في رسالة SMS على الرقم 63024. جوائز قيمة في انتظاركم. إرسات يهديكم 10 تلفزيونات قياس 24، 10 غسالات 6 كيلوغرام، و10 أفران كهربائية، بالإضافة إلى مطبخ رفيع مجهز مهدى لكم من طرف RSC Home. جازوا 10 دقائق تاع لا كويسون تاع الخبز تاعنا. دونك نروحو نجبدوه كيما راكم تشوفوا راهو بيان محمر بيان دوغي. نرفدو كمية نحطوها من الفوق ونزيدو الدجاج تاعنا.
فوالا البلا تاعنا راهو واجد كيما راكم تشوفوا. ما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم والله يدوم القعدة الذوق والسلام. هذا البرنامج قدم لكم برعاية RSC Home. RSC Home رائد التصاميم المنزلية يعرض عليكم تشكيلة ذات جودة ألمانية لرفاهيتكم، لجمال غرفكم، مطابخكم وحماماتكم. فريق من المهندسين والخبراء يسهر على إرضاء أذواقكم. تعالوا واكتشفوا الروعة والإبداع. RSC Home، الجودة الألمانية بأسعار تنافسية. هذا البرنامج قدم لكم برعاية ماما.